صفي رح يبلش وليه؟ كل يوم بستعمل هذا الغسول لأتخلص من الدهون، وهيك يعني ما بيقعد بيطلع لي حبوب، وإذا كان في عندي أي علامة للحبوب بيروحوا. شعري الكارثة اللي بواجهها كل يوم. لما أكون مستعجلة بعمل ضفيرة، هيك قد ما كان شعري منكوش بينضب. المكياج بستعمل قلم الحواجب من ماركة Number 7 لأعبي أي فراغات، وبهي الطريقة بكون أنا حددت حواجبي وبيطلع شكلي هيك أزبط. قلم High Brow من Benefit، برسم خط تحت كل حاجب وعند مدمع العين، بعدين بمرخه. القلم الأبيض هاد بنور وشي وبصير شكلي مصحصحة. قلم أسود من ماركة مكياجي. أهم شي أحدد عيني مشان ما يبين إني هلأ فقت من النوم. بواسطة مسكرة Be من ماركة Benefit بكثف رموشي ليبينوا عيوني أكبر وحيويين. قلم الروج من ماركة Maybelline حطه بواسطة فرشاي. لأن المكياج اللي حطيته كتير خفيف غمقت لون الروج، هيك بعطي لون لوشي. Bronzer من ماركة Number 7. إذا عندي كمان وقت بعمل هاي الخطوة، يعني لأعطي لون لبشرتي. يا الله مو وقتها هلا، شو بدي ألبس؟ لما أكون مستعجلة مشان ما أضيع وقت دائما بلبس بلوزة بيضة، بس بعدين بلعب بالإكسسوارات. أول شي بحط سنسال كبير، بعدين بلبس بوت ملون، واخر شي شنطة لونها غير شكل، هيك بصير شكلي مرتب مع اني بس لابسة بلوزة بيضة. بدي فطور سريع، فممكن اخذ تفاحة واكلها على الطريق، او باكل لوز منقوع من الليلة الماضية. هذا اللوز مليء بالبروتين ورح يشبعك. او باخذ موزة، او بسكوت من Nature Valley مصنوع من الشوفان وطيب وبيشبع. بدي لحق جامعتي، bye.